ايوا لاله جميلة، تخملي عاد نمشيو، ياك؟ باش نجي ندير. يلا لاله، على بركة الله. وتبارك الله عليكم المشاهدين العزاز، كيف بقيتو؟ مزيان؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. الحباب كيما شفتوا معنا، حنا كنتكرفسوا الصراحه. الله، ملي كتكون الشتا هاد البلاصة هنايا، هاد الباب كتكرفس لنا بزاف. على حساب هاد البلاصة عندنا الماء كله كيهودنا هنا. الماء ديال هاد ال bâche ما شاد لنا حتى كاع مره. شتو هادي خصها عاد شي تسيقه، وسيقتها جميلة على البارح. ايوا نطلبوا الله الخير، هذا ما كان. نسيقوها ان شاء الله، ومازال مازال ان شاء الله يا ربي نقادو هذا الشيء هذا. وتبارك الله عليكم خوتي العزاز، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير واحسن الاحوال وصحة جيدة ان شاء الله. وفيديو جديد ونهار جديد خوتي العزاز، وهذا النهار خاصني بزاف حوايج خوتي العزاز في الكوزينة والويفي سكت لينا. ايوا ان شاء الله خوتي العزاز. والله الا جات كما قال هذاك، جات جار ومجرور. ها الويفي، ها الثلاجة خوات، ها البوطه حتى هي خوات، ها الطحين ما كاينش. ايوا شحال من حاجة حاله فمها، والحمد لله وكلشي يجيبونا. بكري صابنت واحد الترسه ديال الصابون. نقول لكم ملي بدات الشتا ما صابنا الصابون، حيدناه. والله الا وانا ضربت واحد التدويشه عاوتاني في الحمام، يا سلام. ايوا الحمام وولادو. انايا قلت له خلي حتى 27 ان شاء الله عشان نحمي الحمام. ايوا هي هذيك اخوتي عزاز، وغادي نمشيو ان شاء الله، وغادي تتابعونا. اي حاجة درناها غادي نشاركوها معكم، ونرجع ربي يستركم ويحفظكم. والصراحة الله، هاد 10 ايام التالية انا ضيعت فيها الصراحه. الجوع الجوع، حال بارد. 19 ومع انا déjà الطبيبة قالت لي ال tension كيطيح لك. ايوا هذا ما كان اخوتي عزاز، حنا اي حاجة كنشاركوها معكم، وكنتمنى اخوتي تقبلوا علينا، حيت ولينا نهار كنصوروا نهار ما كنصوروش. ولا جميع العيا وصافي، والله لا العيا بالله. الله قاسم، يبقاو معنا. ودابا خوتي المشاهدين، غادي نشاركوا معكم ان شاء الله هاد التقضيه ديالنا اللي خدينا اليوم، وهنا يخطيكم علينا، وكنشكركم بزاف بزاف. الله القسم الحباب الى الحمد لله. المهم رمضان كيدوز بالخيرات ديالو. هذه وقال هذه الثانية من المقادير الجميلة اللي تقدمنا. رمضان. رمضان. ياك؟ الثالثة مرة. بزاف. ولا بزاف، وكنا غا انت فيما تمشي تجي. لا، داكشي اللي خاصنا للدار، يلا بغينا نشاركو معكم اخوتي. هذه التقضيه ديال النهائي، ياك؟ ياك؟ هذه التقضيه ديال النهائي. ديال النهاية ديال سيدنا رمضان. ايه، ها انتم اخوتي عزاز، جوج الزيت لينا 5 يضرب الاول رمضان. قلت بعدا انا الخبز تشبنا فيا ما يجي ما يجي، راني عيانه، وايوب الكومير ضروري كياخذ. الكومير كيجي زوين في الفطور ديال، راكم عارفين، كيتنكل مع الطاجين ولا مع الحريره. هذا خوتي هنايا زويتينات وشرملي. كامل هذا كامل. 100 ريال. وهذا ديال خوتي الطاجين. كبيده غادي نحرقها ببصيله ليا. هذيك ديال بوحدك نسيتي هذيك. هي لا، عارفه قدام تتاكل. وانتم العزاز الغاليين، الاميمه ضروري. هذا خوتي عزاز، هادو عندها ضروري كل 20 يوم ضروريا. الله يخليكم وليداتكم ويعز عليكم. حنا اي حاجة كنشاركوها معكم. هذا خوتي عزاز الفريز باش نديرو العصير. الله خوتي عزاز، هاد النهار اللي راني ضربت التماره وعييت. هذا عطي شوية البنان، راكلات اميمة هي اللي سلعت لنا البنان، الحليب. هانتوما بزاف، ما درنا لا طابله لا والو، قعدنا غامنا. ايوا عبدنا نجيبوه. الملحة خوتي عزاز، المهم ودرنا غادي بزايقه. وقال لك ما عندوش مطحون، قال لك هذا كاين هذاك الشيء، قال تتولي. وكان صحيح. وغنكون قال يطحن جديد، قلت له إن شاء المهم الله. جبنا خوتي عزاز، كتحتاج لاي حاجة في الغايب. تحتاج مع البيض دابا شنو؟ صافي كيجي مزيان. هذا خوتي عزاز نص بلاطو د البيض. كان راكم عارفين بنادم كيبغي يدير شي حاجة كيبداها عنده. عندنا البيض بلدي، ولكن البيض البلدي. البلدي عاوتاني على حسب اللي كيكون جديد. هذه مطيشه سويس. هذا ملي كيكون مقارنة في القديم. كان. نعاونوكم. اللي كيكون جديد ما كيبغيش يتسلق، كيكون بحال هكا ديال نهار ولا ديال يومين ما كيبغيش يتسلق. ملي كتسلقو كيمشي بهذا، كيبقى عاد كتسلق. لا عزاز، شحال نقول لكم، الخضرة غاليه. ايوا لا، هادشي ما طيح هادشي. هادي ما طيحه، غادي تسولي كتجي زوينة مع الطاجين. وشوف تبارك الله، هانتوما عزاز الفول داير 100 درهم، تبارك الله، عادي غزال، هانتوما. كنقضيو باش كيما قال هذاك ديال التقاليه ديال الله على النبي، الله يقول علينا. هذا راه ديال عين الله، ديال العوينة الفول. ياك الشوايه انايا على النافي. المهم خدينا اخوتي عزوز واحد القضيه، يعني غير معارفه نحسب اخوتي عزاز. داكشي اللي قسم الله، مع مازال اخوتي عزاز ما تخلصناش. والمهم هذا غير زيق جابو الله. المهم بغينا ناخدو نحيدو منو هادشي اللي محتاجينو ضروري. زيد نص كيلو ديال الريكو والقرعه 160، القرعة كتحتاج في الطاجين. كتجي في الطاجين. وهذا المزيودات خضر تا هما كتحتاج اخوتي بزاف في الطاجين. ايوا البصله شحال دايرة؟ 120. البصله اخوتي بزاف، حنا اي حاجة كنشاركوها معاكم. 120، بطاطا هي شكون 30. خدينا غير شوية شوية من الحاجة وصافي زعما. هو بدا يقريب اللي كيما قال. وزينا راه شحال من حاجه، راكم عارفين شحال من حاجة خصها. ايوا بنادم ملي كيكون مضيع لا ترويج اخوتي علاش ما خلصناش؟ بغيتكم نخلصو ما خلصناش، خدينا يعني هادشي اللي ضروري في الفيديو غتصوريه تلوحيه مع من والو. شي عند عكوزتي، عند ماكلوس وباقينا هي مسكينه كندوخو معاها. هذا خوتي عندها شوية جلبانه حتى هي كتجي ديريها في الطاجين كتجي حلوة غزاله، كتبنن الطاجين وكتردو حلو. الجلبانه اللي كتنوض جلبانه. هذا خوتي عزيز الفروج، هذا من خر رمضان، هذا الثالث من فروج. وانت راك واش تعرفني، كان راني ندير راني كتنعس افيق وتوقف مع المشاهدين. انت اخوتي، انتو اخوتي كيقول المرا راها غير كتقبض وتلوح وعا كتضيع. ما كنضيعش اخوتي عزاز، انا راه الضيعة هي اللي ما تتعجبنيش. ما انت كتهضري هذا عندي كيتغمض كنحاجيك. لا بحال اللي كتجيني. دابا اخوتي عزاز هذه من نهار رمضان شريت جوج فرارن، وهذا الثالث ان شاء الله غنخرجوا به هاد 10 ايام التالي ان شاء الله يا ربي. اخوتي عزاز بنادم هو يقاد الحياة ديالو، يعني يمشي من درجه منا ودرجة منا، وبنادم كيقاد المعيشة وراكم عارفين. ولا يكلف الله نفسا الا وسعها. راكم عارفين مولا وليدات اخوتي عزاز تتكون القضية خاص ضروري، راه ماشي الوليدات راه ما كيعرفوش راه ما كاينش ولا الساعات ولا تيقولوا الحاجة خاصهم. لا ولفتي بحال كتكون امراض ولا لا ماشي تيكبروا على داك الجو، ولكن ماشي هكذا. مثلا الدراري صغار يعرفوا راه ما كاينش الدواز تنديروه. هذا خوتي عزاز الليمون نديرو هنا، نديرو في هاد الميطه. انا نشوف واش بيكا. ايوا الراجل راه عيا، هو اللي صاب هاد النهار باش هو راه نعاس. هانتوما خوتي هو قدامكم نعاس، خلاني غير انا كنتهاود معاكم. الليمون خوتي اللي راكم عارفين كتحتاج تيدار تاع عصير، كنحتاجو ضروري باش كتسترق ديال الجيجيج. ايوا هذا ما كان خوتي عزاز. المهم واحد البركة قادت شوية شوية من الحاجة. اي واخا يمشي خوتي عزاز بوحديتو ما غيعرفش يجيب لي شنو خاصني. راه باش داكشي علاش خوتي عزاز ناضت وعملت دويرتي وصابت صابوني ودرت شحال من حاجة. والله دابا يا راني السخفه خوتي ملي كتجي العشية بحال هكا كيطيح لي ال tension ولا شنو. اصلا قايله هذه الطبيبة ملي كنت اخوتي عزاز مشيت عندها في الاول رمضان، وقالت لي الا تغلبتي ولا حسيتي براسك ماشي هي هذيك كتقدري تاكلي. ولكن اخوتي واخا كنتغلب واخا شنو ما كان ما كناكلش. باغا ان شاء الله هاد الشهير ديال سيدنا رمضان، الشهير ديال الغفران والصلاة والعبادة، ان شاء الله نصومو والله يجعل ربي يعطينا الصحة والسلامة والهنا ونصومو بالكمال ان شاء الله يا رب العالمين. وان شاء الله ها هي غمضي عينك يصبح الحال. شو تبارك الله، بحال رمضان. شنو نقول لك، راه النهار اللي مشى راه ناقص من العمر. عاد البارح حنا كنقولوا شعبان غنوجدو غنديرو، ها هو رمضان مشى حالو والعيد الصغير جا. ايوا ولي هذا خوتي عزاز، حنا اي حاجه. ايوا اللي شفتو خوتي عزاز، حنا اللي قسم الله كنشاركو معاكم. الله يحفظكم، الله يستركم، والعواشر عليكم مبروكه بالصحة والسلامه، والله يرحم كل الموتى ديالنا مسلمين، والله يشافي كل مريض، كاين بكري هادشي ما كاينش. والله يعطي لوليداتكم النجاح العزاز الغاليين، والله يفك كل واحله، الله يفكها على خير وبخير وسطوها مكموله. وخوتي عزاز، راني كنهضر راني عيانه. تبارك الله عليكم المشاهدين، والله القسم ما تديوش عليا، انا عرفتي شي نعس فيا. ولكن ايوب غالب عليا، علاش؟ والله راني كنصلي ونرجع. كنوض بكري كنصلي. راه الباب محلوله. كتجي العشية كنبغي نغمض شويه. وتحياتي لكم وكنشكركم بزاف بزاف، الله يخليكم علينا يا الحباب يا الخوت يا كاع الناس اللي كيتفرجوا فينا وكيتابعونا، كنشكركم بزاف بزاف، الله يخليكم علينا، والله تعالى يسهل عليكم وعلى وليداتكم وباش ناويين، ويجعل ربي يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال، الصلاة والصيام يا رب العالمين. الله يفرح الجميع، الله يفرح الجميع، الله يفرح كل وحده باغا وليدات، الله يفرحها. وكما شفتوا خوتنا نشاركوا معكم اي حاجة وانتم ما عليكم. حتى شي حاجة ما كنخبيوها عليكم اخوتي العزاز. كنشاركوها معكم. ومشينا على اساس هذا النهار باش نتخلصوا، ولكن ما تخلصناش. ان شاء الله حتى دوز غادي نبدا داكشي اللي عطا الله. هاد اليومين اللي جاية ونشوفوا شنو كاين اخوتي العزاز. وراكم عارفين بنادم في هاد 27 كيبغي يفرح الوليدات، كيبغي يدير شحال من حاجة اخوتي العزاز، ولكن الغالب الله. المهم نشوفوا شنو كاين، وحنا المهم داكشي اللي قسم الله خدينا هاد الخضيره. المهم راه كرشنا هي الاساسيه، اما الحوايج ماشي اساسية اخوتي العزاز. الشطايط يجيبها الله. هادشي اللي كاين. وتبارك الله عليكم ونتلاقاو شي فيديو. والسلام عليكم. تبارك الله عليكم. الله عيني ما بقاش كنتحكم فيها. عزاز، اختكم جميلة صورت القضية ديالها حيت ودنت علينا العصر، مازالين اخوتي عزاز في المدينه، وجيت غير زربت على هاد الطاجين، غير قبلوا عليها اخوتي العزاز. كور وعطي العوار، راه قالك في ال10 ايام التالية كور وعطي العوار. المهم زربت عليها اخوتي، رديت الخضيره ديالي ورديت كلشي طيب. ايوا هذا ما كان، غنخليه يطيب ان شاء الله، وغنمشي نجمع الخضيره ديالي، راه مازال ما جمعتهاش، راه مازال في بلايصتها محطوطه. ها نتوما العزاز، تاريخ ما خملتها في الصباح، عاد مشيت والقضية ديالي كما قلت لكم هي صورتها خليتها، هزيت غير باش نصاوب الطاجين وزربت على الطويجين نصاوبته هو الاول باش، حيت اخوتي عزاز ملي كيودر العصر صافي ها المغرب جات، باش نقللوا البويطه ويطيب على خاطر خواطره باش بلا ما نتزربوا ان شاء الله. ودابا عاد ان شاء الله نهز داك الدجاج نحمضو، والخضيره ديالي نرتب كل حاجة في بلاصتها، وديك الجليبينه عاوتاني نحوزها هي والفول شي بلايصه ان شاء الله تن نفصصهم. ايوا خوتي عزاز، وراكم عارفين العشية ديالنا هي هذه. الله الا خوتي عزاز ودن علينا العصر مازالين فاس. ايوا المهم اخوتي عزاز، ها انتم العزاز العشية تعاشات، باقا الشميشه ولكن دغيا دغيا كتمشي الشمس بحالاتها. ايوا هذا ما كان اخوتي عزاز، كتنوض تقبلوا علينا. والله الا رحنا ولينا بعد النهار كنصوروا، بعد اليومين ما كنصوروش، ولينا كنغيبوا عليكم اخوتي عزاز في الفيديوهات بحكم اخوتي عزاز عيانه وتا ايوب عيان، واش نقول لكم مخلطه علينا في الترويحه وداك الشيء. الله يجعل ربي يشافي كل مريض. الله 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 الله. كنتي البارح كنت مسخه. كتوحشينا اللبن وكتوحشينا على اللبن هذا اللبن. البارح ها اللبن انا. كنت غنسخف البارح. الله يا ربي نغيق. نعطيهم شي كاس. ها الكاس. هنا. تم دوك الكويسات اللي بيديهم. باش نشوفوا اللبن كي داير. لا هو خوتي هذاك لا لا رزق تيشهي. لا هنا فيها البينة هادي. جديد. هادي مع الجبالي. ودابا انت كتكبها على الشربه. اي نخويها وندير عليها شي حاجة ونخليها. كنشوف غير البينة نشوفها مع المشاهدين، البينة طريه. الله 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 الله، وكلشي ودي المغرب. ما شاء الله، شوف الكاس شي من الكاس يبقى لك هوك. تبقى مخلط. كيبقى يبان لك الطبايع اصلا شي غير بالكبسه كيبان مزيان، ومنين تشوفوا هاد البواوق هادو طالع له. صافي راه اللبن زوين، اللبن زوين. خوتي عزاز. اصلا دوك الناس كيديروا حاجة زوينه. الطاجين ديالي راه طاب. كيديروا البينة زوينه. هادو راه البيضات كيتسرقوا. هاد النهار حنا كنسرقوا غير الرومي، ما عندناش البلدي. وهادي بصيله كنشحرها، بقى لي نزيد عليها المعدنوس وديك الكويده ان شاء الله. ايوا هذا ما كان اخوتي عزاز. تقرب ان شاء الله معايا. الله يجعل ربي يحفظكم. الصلاة على النبي، تبارك الله عليكم المشاهدين ديالنا. الخير ديالنا هو هذا. جميله، البارح كانت خصها اللبن، ايوا هاد جبنا لها 5 يطرو، قالت لك خصها غير شي يطرو ولا 2 يطرو. هذا كنفرقوا في اليطرويات ونديرو في الثلاجه. ان شاء الله بحول الله. ان شاء الله. ايوا ونشربوا ان شاء الله، ونتمنى الله خير للجميع، واللي شيشينا في اللبن مرحبا والف مرحبا يجي عندنا. عرفتي شنو؟ داك البيض الكبير اللي شاري، دوك ثلاثة اللي شاري ديالاش هادو؟ ديال اللوز. وهادوك راه لقيت وحده عندك مشقوق، هادوك ما كيتنكلش. كيتني هذاك الماكلة ديالو احسن من ديال بيبي واحسن من ديال ايوا دي راه ديرها تسلق. كنت واحد الوحدة كانت مهرسه، هذيك كنا جبنا من السوق، شنو درتي فيها؟ هذيك كنت درتها في اومليطه. ياك؟ ايوا هذيك وحده اللي كانت مشقوقه ديريها مع مشقوقه، لا، نديرها في ميكا وديرها تسلق. جيب جيب عين جيتهم، كان نحيدهم لك من تما، قلت غنديهم ليه، قلت نقول يا مويتي على ايوم حيد البيض وهو مهرس. الله يبارك، راني شاريها زعما من السوق غير القراق باش نقرقوها. هانتوما العزاز مشقوقه من هنا، شوف تبارك الله الحجم ديالها قداش. هذاك البيض اللوز كيكون صلاة على النبي. بحال الوزات اللي كانوا عندنا هنا وكنا دابا خليناهم كنعطي به. هانتوما العزاز، دابا هذا غادي نخليها، غادي نطيبو بها واحد الاومليطه فيها على تيركا. قلت لايوب نديروها مع البيض هنا تسلق، ايوا هو قال لي ديري لي بها اومليط. ديري بها اومليطه تجي زوينه.